هنا النمرود اليوم تصوروا معايا وشوفوها، تبعوا معايا القصه. والله يسهل، واللي ديما ما دارش like vidéo يدير like لاخر الفيديو، الله يسهل عليكم. جالس في بلاصتو وكل شيء جالس، والدقه راه مهزوزة، وال chambrier عارف كل شيء، مهم كلها وداخل سوق راسو، ما كاينش ديك حدينا حدايا كلها. النمرود جالس بلاصتو وحس بكاينه شي حاجه، سمع l'appel وما بقاش كيدوز l'appel. تقال عام مرة واحده، ملي كتسمع l'appel خصك تسمع l'appel، يلاه زيد l'appel زيد l'appel، هو سمعوا غير l'appel وتحبسات l'appel، ما كاين دايز لا l'appel لا والو. هادشي التخميمات ديال النمرود اللي مريح بلاصتو. الامانة راه خارجه، راه ما صارتهاش ولا شي لعبه، لا. واحد الوقيته اللي شوية تيسمع مول الخبز جاي اللي كيفرق الخبز، جايب كروسه وباقي شنابر ما داز لا l'appel لا والو، وهذا كيدوز تيفرق الخبز، هو يدير سمع مول الخبز. وهاد مول الخبز مالو؟ شكون هذا اللي تيفرق الخبز؟ هو اللي مكلف بالخبز. هنا ليها 6 شهور اللي ضرب في ال cachot، اللي ضرب عوزله من المحكمة. هاد الانسان كان كيتعامل معاه ديما، كيعزل له خبيزه زويونات هذا وكيعطيها له. ملي سمعوا جاي عرفوا جاي ال chambrier، ال chambrier وغيجي ال chambrier عنده، هو يدير هو يدير تحت تحت، هو يجبد اللعيبات، هو يشد الخبزة ديال l'appel د البارح، شدها ضرب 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 ضرب، حيد البابا وبدا تيضرب، حل الخبزة على شوية بدا تيدخل داكشي، صافي هو يدخل داكشي هو يسد سد. والدراري اللي في ال chambrier وعشران هادو هما اللي الامانة وكلشي عارفين، فين ما كيجي كيشوف تيقول له يا الخبيزه ديالك، ما تخافش عليا راه ما نقلبش وجهي معاك، ديما خبيزه ديالك. هاد الانسان هذا راه ملي كان مسكين وكذا وهادي وبخير وكذا، راني ديما معاه هو هكا بخير. هاد الانسان قبل هادشي كان كيهضر معاه به. سمعوا وينو شوية الكروسه هي تحط في ال chambrier، كبران كبران ناض بدا تيحسب له الخبز شوية، هو ينوض ناض خلى الخبزة لداخل عنده تماك، ناض بخير هاني الله يحفظك ليا بارك الله فيك، خبيزه ديالك ها هي، هو يعطيها له، عطاه خبيزه ديالو هو يمشي لبلاصتو، هو حط الخبزة وهز الخبزة دار له، قال له هاد المرة هادي راه عطيتيني الخبزة شتا كذا، هو هضر معاه في الودن ديالو، قال له زين هضر معاه، قال له هاد الخبزة هادي خليها عندك راه فيها شي امانه ديالي عندك تعطيها لشي واحد تبقى عندك تيتحلوا السوارت راه مرونة، قال له راه مرونة عليكم، قال له شنو؟ قال له الخبزة، قال له راه سير في حالك سير في حالك. الخبزة تشونجات مشات بلا خبر ال chambrier بلا والو، هضر معاه بينو وبينو صافي، حيت ديما كان كيهضر معاه بخير تيفرق الخبز يخرج يعطيه الخبزة وكيهضر معاه وتيذكروا الذكريات. المهم ديما هنا لاحلو الكره، النمرود لاحلو الكره، هي التنمريض باقي النمرود باش تعرفوها النمرود صحيحه. دوز الاخر بدا مكمل l'appel ديالو كدا، هادي الاخر قال له راه مرونة عندكم، شو الاخر راه سامع الخبار نا عارفين كل شيء، هو يرجع مشى ريح بلاصتو. نمرود جبد البكيه هو يشعل كارو ويتكيا، خرج لبرا تروا ما فطر ما والو، عاد كيكا هو يخرج وبقى مريح، هو وقف في القرية وشعل كارو كيتكيف، وزاد واحد خاشي يدو في القرية برا والقريه مسدودة، شو هو يقول لهم هاد l'appel هذا باقي ما بغا يدوزو وبغينا نخرجو، قال لهم هاد l'appel ما حيت الدراري كيهضروا l'appel ما الدراري راه كيغنوا راه بغينا، مشى الحال على المخرج، شوف تاع l'appel تعطلوا فيه شوية، اللي واحد ساعة هما جايين الهضرة بدات تسكت، شافوا الموظفين جايين بدا مبقاش يغوت، عارف كاينه شي حاجة، شوية الموظفين جايين هما يقفوا جيت الباب، داراه رجع حيد من الناصير لبلاصتك، رجع اللور، هما رجعوا اللور، داروها بقى كيشوفوا موظف ورئيس المعقل كيشوف ما معاهم لا مدير لا والو، كيشوفوا ما مسروطاش ليهم، قال له حل الباب، هما يحلوا الباب قرب قرب، ويدخل رئيس المعقل ودخلوا معاه الموظفين كلشي داخل، جهلوا ان الهضرة اللي قالوا وصلاتهم، هما دوك اللي قلبوا ما لقاو عندهم والو، تقلبوا هذا في راسهم، عارفين الموظفين بالله راه باقي القضية مشربكه. دارها هما يغوتوا الكابران، قالوا كابران. اي حاجة غتكون هنا نعرفوك عين انت. انا قلت، قال هو يقول له كابران سيد رئيس المعقل، شوف الكابران قال له سيد رئيس المعقل ملي غنوليو بحال هكا ساعة رئيس المعقل يحيدني من هاد ما بقيتش كابران انا. هو يقول له خرج هذا، خرج هذا في راسو العجينة، هذا خرج هذا، جمع حوايجك. قال له جمع حوايجك، قال له جمع حوايجك. هو يطير عليه وقع عليه زدف زدف زدف، تيضربو ضو مزدقو مدورين الكابران. عارفين داكشي كاين عهد بينهم بين النزلاء. المهم هذا باختصار اللي ما رضاوش بها هما يصدقوا مدور زربوا عليه، دوروه لا جمع له حوايج، جمع حوايجك جمع حوايجك جمع حوايجك، وما تيضربوا به التقابي، تيسدوا به التقابي. دابا تيبردوا الجنون، تعطاهم يخرجوه 8 دغيا خرج برا. هو يخرج رئيس المعقل وخرج موظفين معاهم ما يخرجوا. قالوا ديو هذاك طلعوه الفوق، طلع الفوق ما هضر مع حد ما كلم حد ما والو. خرج رئيس المعقل وهو يقول للموظف سداد الباب هذا. هو يخرج النمرود، قال سيد رئيس المعقل بغينا نشموه، ها هو طلع راه. قال له سير تريح، خليني ندير خدمتي الله يرحم لك الوالدين لما نخلي. قال له انا نخرجك من دون عباد الله، من دون هاد الناس انا نخرجك. قال له راه عباد الله تيخرجوا هاد ال chambre. قال له هاد ال chambre ما غنحلو حتى نعرف شنو واقع، وداكشي اللي دخل الممنوعات بغيت نعرفها فين مشات وفين جات. ان علاش انا مراقب ال chambre ديالكم، مراقب من البارح ومراقب ال chambre ديالكم، ما خرجتش مشاو بالفعل. الهضرة اللي كيهضر رئيس المعقل صحيحه في 100%، ما دارتش داكشي محايد لا مد شي واحد ولا مد شي واحد. هنا قال له سير تريح، نقصوا واحد جوج دراري. قال سير رئيس المعقل راك تقلب ال chambre وهذا. قال لهم سيروا تريحوا، هادو ما ليهم والو في هادشي، كيهضروا على راسهم تا هما كيهضروا. قال لهم سيروا تريحوا شوية. ما جاي واحد الشخص اللي هو موظف جا تيتسناو ولا ما عرف شنو ولا هادي، جا ويقول لهم حل داك الباب. هو يجي داك الموظف دخل مع رئيس المعقل. الموظفين ما دخلوش كاملين، المهم دخلوا شي 4 د الموظفين اللي دخلوا معاهم رئيس المعقل مع هاد الموظف اللي جا. داراه رئيس المعقل هو يغوت المعني بالامر اللي كان في الزيارة مول الامانة، غوت له قلبو، داراه قلبو، شافو خرجوا هذا موظف. زيد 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 قلبوا شي 6 ولا 7 اللي كيقلب ليهم عينيهم شنو خرجوا برا. شوية بدا كيدير رئيس المعقل، ها بدا كيهضر مع الموظف برا، بدا تيهضر مع شنو قال له الله اعلم. شوية رئيس المعقل اللي بدا تيغوت، على ما تيغوت على رئيس الحي اللي مشى عنده مباشرة. اللي اش غنقول لك، اللي ولات واحد الهضرة ما تقبلهاش يقول هذا رئيس المعقل والاخر باش كيرد عليه. اللي هنا اللي ولاو في واحد الاشتباكات بعضيه رئيس المعقل ورئيس الحي، اللي ولاو الموظفين تيفكوا وهذا قال لهم راكم قلبتي والبارح ودرتي وفعلتي وما كاين والو، راه انتم عاصرين على هاد ال chambre غير هكا. هنا اللي بدا تيدابز معاه وتيشتم معاه واحد الساعة رئيس الحي، هو يضرب دوك السوارت ويضربهم مع الارض صافي، هو يضرب ديك كاسكيط على حا ويديرها. قال له ما بقات خدمة ما والو، قال لهم صافي. هنا اللي رئيس الحي اللي قلب وشقلب وراه النمرود، قلب وشقلب الهيت وما بقاين والو ما كاينش. هنا اللي الشباكات واحد الوقيته اللي حل الباب ما حلوا البيبان، اللي تحلوا البيبان، اللي تحلوا البيبان اللي رئيس الحي ما كاينش، طالع للفوق ال greffe ما يمكنلوش مع رئيس المعقل يبقى تما. اللي طلع المهم شنو مروندين عند المدير شنو كاين داكشي بيناتهم. هنا ليه نمرود امور بخير وعلى خير، قال لهم شنو هانيه، قال له هانيه ما تهضر معانا ما والو، الباب تحل. قال لهم وانا شوفوا الامانة راه ما كاين فيها والو، نايض على الصداع والروينه، المهم نساو هادشي هاد النهار هذا. قال له شنو؟ قال لهم نساو النمرود، قال لهم نساو هاد النهار، ما ديروا والو، ما ديروا حتى لعبه. عريحو راه الدق داير، واشنو غيدور؟ غيدق خور جاي. نمرود دار؟ خرج الكروا تيدورو، عارفين الناس عباد الله بلا شنو واقع في داك ال chambre، شنو واقع. النمرود اللي مشى خرج ال cour تيدور، الامور بخير وعلى خير. هو يجي عنده الصديق اللي في الزياره، جا عنده قال له مالك؟ قال له لا هانيه. قال له اش غنقول لك، زعما ال service اللي درتيه يا خاي النمرود service ديال الرجال، وراه كانوا راه انا الدق راه عرفتو منين جاني، وراه فلان وفلان. وقال له انا عرفت كلشي، انا راه عرفت كلشي ومتبع كلشي. قال له شنو الامانه؟ شنو؟ قال له الامانة راه كيفاش وقع ليها وكيفاش خرجات وكيفاش مشات. قال له شنو؟ قال له الامانة راه خرجات ومشات في الخبز ومشات تشونجات الخبزة ومشى هذاك الشيء. وقال له لا، قال له لا. هنا اللي قال له فلان اش كتعرف عليه؟ قال له كنعرف عليه الله يعمرها دار، وراه انت معاك بواحد الثقة وتيحترمك. وقال له شوف راه تعاملت مع راجل، راه ما تعاملتش كي حسبتيوني انا راجل وبخير ووقفت معاكم وقلت انتم راه خيركم سابق. وقال له لا ما درنا معاك والو، ما حتى شي حاجة. المهم داكشي يرزق الله وداكشي، المهم تيهضرش الانسان بشي حاجة بمجامله الهضرة. وقال له داكشي رزق ديال الله، زعما المحامي كيتعاملوا معاه زعما راه رزق ديال الله، راه ماشي ليا انا حتى شي حاجة. اللي هنا قال له شنو؟ قال له شوف هاد النهار نسى ما دير حتى شي حاجة، الامانة ملي غتبغيوها قولها ليا، انا راه غادي نجيبها لكم. هنا اللي شحال نقول لك اللي ولات واحد المراقبة، ورئيس المعقل ما بقاش بغى يحيد من تماك، رئيس الحين اللي جات وقيته ديال l'appel، داز l'appel هذاك النهار، داز ما كاين حتى شي حاجة، داز l'appel داز كلشي الامور، دخلوا لل chambre ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين لا بيع لا شرا لا والو. المهم لا غد ليه في الصباح، لا غد ليه في الصباح جا رئيس المعقل، جا رئيس الحي كيدوز l'appel، دوز l'appel مشى الامور بخير وعلى خير. شوية قالوا له راه ال caporal، ما ال caporal شكون اللي غيوقف caporal هنا؟ قال لهم انا غادي ندير ال caporal، انا اللي غادي ندير ال caporal، caporal ديال هاد ال chambre انا اللي غادي نديرو. شوف رئيس المعقل، شوف رئيس الحي. شوية مشاو تيدوز l'appel، باقي ما حلش البيبان، دوز l'appel ويرجع. قال لهم عرفتي شكون ال caporal اللي غادي يكون؟ قال لهم شكون؟ هو ينيش عند النمرود. قال لهم هذا هو اللي غيوقف، قال انت اللي غتوقف caporal. قال له ما نوقفش caporal. قال له علاش؟ قال له ما نقدش عليها، ماشي مع النزيل، قال له معاه راك عارف، ماشي غادي تدوروا بنادم قدامي ولا ديك اللعبة ديال خايف. قال له انا عليا بالثقة، رانا يبعد مني بنادم، غير ما يبقاش حاضيني وصافي، يبعد مني بنادم. هنا اللي رئيس المعقل اللي دق بيناتهم الدق، دار دق بيناتهم. هنا اللي وقفوا واحد رئيس المعقل، هذا رئيس الحي وقف واحد الدريري وكذا. المهم الامور دازت بخير وعلى خير، دازت الايام الله، دازت شي 4 ايام، الامانة وصلات وجات وتعطات. واحد النهار من الايام الله اللي في الصباح تسمعوا l'appel، جاي l'appel، كيتسمع l'appel، جاو تيحلوا البيبان. شوية مثبتين عباد الله، شوية وصلوا لل chambre، هما يدرموا لل chambre، هما يدرم رئيس المعقل ودرم كلشي درم. هنا اللي درموا واحد التدريمه ديال اش نقول لك شنو، بلا كاينه شي حاجة. هنا اللي شنو ما شنو، نوض قاعد نوض قاعد نوض قاعد نوض قاعد، اللي دخلوا ديك الدخلة مالين الوقت، داخلين ديك الدخلة ديال غيلقاو شي حاجة بالفعل، داخلين بلا كاين داكشي وباقا السلعة وباقا بلا طمعوهم. هنا اللي دخل عليهم في هاد الصباح قلب ما قلب، قلب ما قلب، قلب ما قلب. شوية معني بالامر اللي هو اللي زار الزيارة، قلبوا له بلاصتو، بدا تيقلبوا له بلاصتو، اللي جبدوا له 3 ديال الميكات، 3 ديال الميكات اللي جبدوا له. شوية واش غنقول لك اش داروا له، تسيفوا عليه رئيس المعقل، تسيف على هذا الانسان اللي تسيف عليه بواحد التسيفه اللي عطاه 3 د الحبات وهو يشدهم رئيس المعقل. قال له هادو ديالك انت، وبعتي وشريتي وبخير مع راسك. المهم انا عندي الغرض نشدك غير بهاد ثلاثه، بارك عليا. قلب ما قلب ويقول لهم هدا وما تقلبوا ما والو. صافي هنا رئيس المعقل ولا فيه 10، اللي ولاو فيه 10 اللي مداير contre مع هاد رئيس الحياده. هنا اللي جاتو الدقه، جاتو صحيحه بشنو كاين شنو كاين. بنادم تيتقدا وكيدا ما تعرف شكون. هنا اللي دخل شدو بثلاثة ديال حبات، هنا اللي خرجوا ويقول لهم ها هو داك الشيء، عيا بنادم ما يتخبى وعيا ما ها هو دار فيها. قال له الفلوس ما يبانوش ديال هادشي، ما الفلوس اللي بعتي ما بان، مفرقين تا هما ولا شنو؟ هنا اللي رئيس المعقل اللي بدا تيتصور عليهم، هنا اللي بداو الانسان بقاو عنده ثلاثة ديالو كيشمهم، اللي حس بالقضية مطمئنة وهادي، ولكن تغفلات وما دارش الهضرة بين النمرود. هنا اللي النمرود اللي تيشوف هاد الديكور اللي دار وما رضاش، من الصباح هو تيعاون، من الصباح هو تيعاون في هاد الناس وتيعاون هاد الانسان، وفي الاخر عطاهم رزقهم وعطاهم كلشي النمرود. وهنا اللي شنو مشى لهم واحد بهاد ثلاثة ديال قرطاسات تيقولوا نمرود قادو حوايجهم سالا، وهو يجر دوك العشرين قال لهم الرجال الرجال، وقال له راه عيينا معاه عيينا معاه عيينا معاه. قال لك هذوك عي ديالو ما ديالو، تنقول له ما حيد عليك حيد عليك، حنا يومين وحنا مقطوعين ما دايرين والو. وهو راسو قاصح راه تيقلب عليها، راه جابها في راسو. خويا نمرود اللي عليك راك درتي واللي علينا راه درناه. خويا النمرود عيب باش ما وراه هو راه جات فيه. هنا اللي شغنقول لك، اللي النمرود مرض مرضى مرض مرضى بس ديال بصح. هنا النمرود اللي مشى عند رئيس المعقل، اللي النمرود مالو اش بغا يدير. هنا اللي مشى عند رئيس المعقل، مشى عنده قال له ديني عند رئيس، لا يا ربي، مشى عند رئيس الحي قال له طلعني عند رئيس المعقل باغي نهضر معاه. قال له شنو كاين ما شنو كاين؟ قال له قلت لك طلعني نهضر معاه نيشان. هو يزيدو فين غادي، فين غادي النمرود، فين غادي فين غادي. هنا اللي ما تيجاوب حد، هو غادي مع الدراري كيشوفوه بلا طالع مع رئيس الحي. حلوا البيبان، دخل ال greffe وقف هنا، هو يوقف. الاخر مشى عند رئيس المعقل، دخل هو يخرج رئيس المعقل قال له مالك عندك شي متخالف معاه هنا ولا شنو؟ قال له بغيت نهضر معاك بيني وبينك اسعد رئيس المعقل. هو يجرو دخلوا ويدخلوا للبيرو. شوف رئيس المعقل دابا كيسحب له، حيت قال له اما بدا مهدد رئيس، دابا رئيس المعقل ولا العشرة اللي قال له بغيت نهضر بيني وبينك. جا رئيس المعقل ويدخلوا لواحد البيرو، طلع ما لقى مدود، هو يدخل ويقول له شنو كاين؟ قال له رئيس المعقل دابا داك الدريري غيمشي هكاك، غيمشي هكاك وراه غادي طيح شي روح. انا كنقولها لك رئيس المعقل، شي هادوك كاع اللي كيوصلوا لك. شوف دابا النمرود فين مشى عينو، شوف فين مشى بالو، شوف على تبريه تبرى، شوف على ترزيه غيرزي لك رئيس المعقل، غيخلي عليك رئيس المعقل مزيان. قال له شوف انا كنهضر معاك، رئيس المعقل راه شي روح غادي طيح على ود هذا الانسان هذا، وعلى ود هاد العطية اللي تعطى نهار الاول فاش دخلتو كتقلبوه وهذا وما لقيتو والو، وانت عارف بلا كاينه شي حاجة. مهم صمت يا سيد رئيس المعقل، انا كنقول لك روح غادي طيح، روح غادي طيح. قال له ديراش هاد الروح طيح؟ قال له النازل الفلان فلاني راه غادي يموت. وانا تنقولها لك اللهم اضفي القضية سعادة رئيس المعقل، انا كنهضر معاك وانا كنقول لك اللي كاين. هو نقص رئيس المعقل قال له واش انت داخل في هادشي؟ قال له داخل في هادشي بالرجوله، داخل في هادشي، راه شي روح غادي طيح لك هنا. هذاك بنادم على من تيهضر، هو تيهضر له على هو كيجيب له الهضرة الصحيحة اللي عطى العطية الاولى، اللي جا بدا كيتناقر مع اللي ما بغاش ينوض عنده، اللي تشد ثلاثة القرطاسات ما بغاش، هذاك بداو تيهضروا عليه، هو تا هو النمرود تيهضر عليه. قال له هذاك راه غادي يموت، انا تنقولها لك. والله ما شوف كيتسلك سعادة رئيس المعقل، وطفي وبلا ما تجيب بوليس، بلا ما تبين شي لعبه، بلا والو. راك انت شديتي وبنادم، شحال من واحد شديتيه، شحال من واحد طلقتيه، شحال من واحد، شحال من واحد. رئيس المعقل، الله يرحم لك الوالدين، انا هي كنهضر معاك، انا هي كنقول لك هنا اللي النمرود بدا كيجهل عليه، النمرود جهل عليه، اللي بدا كيقول، قال له رئيس المعقل كنهضر بيني وبينك، بغيتي دير شي حاجة ديرها، واللي بان لك بغيتي شي روح طيح هنا، راه الروح غادي طيح، انا كنقولها لك. حل لي الباب نخرج. هو يقول له حل لي، قال له شوف شنو دابا هادشي، دابا تهديد ولا شنو؟ انا قال له عا كنقول لك، انا هضرت بيني وبينك، انا عا كنقول لك الروح غادي طيح، قلت لك غادي طيح. هنا اللي رئيس المعقل اللي عارف داك خيي مكومن وعارفو مكومن، وهي تيطلع هذا ومكالين عليه عما للوقت، ودا حسين هما للوقت، وجاي من quartier اخر، مهم ما عليناش. انا رئيس المعقل اللي باقي ما الاخر ما دخلوا لا cachot لا والو، ما تعمراتش بيد cachot، ان لا تعمرات بيد cachot راه كيمشي بنادم، كتولي واصله للادارة. هنا اللي رئيس المعقل اللي خرج قال له سير في حالك، هو يمشي في حاله. واحد شوية اللي كيبان لنا بنادم خارج، خرج كلشي كيشوفو خارج، شنو ما شنو شنو ما شنو. سلم عليه رئيس المعقل، هانيه ما هانيه، هانيه ما هانيه. رئيس الحي عارف الدقة جات من نمرود، وشنو هو قال نمرود، وشنو اللي خلاه باش وصلت هكا، وباش هاد الانسان خرج، شنو هاد اللغز. رئيس الحي ما كيهضرش مع رئيس المعقل، مشقلبها معاه. نمرود ما قال حتى شي حاجة، اللي بقات الهضرة مستورة عند النمرود، ما قال حتى شي حاجة. فلان خرج تيدوز l'appel، كياكل كيشرب بخير وعلى خير، ما كاينه حتى شي حاجة. النمرود الهضرة بينه وبين رئيس المعقل اللي بقات لاصقه بينه وبينه. هنا اللي ضرب نمرود 3 شهور اللي ضرب في هاد المؤسسة، المر هاد المشاكل هادي. هنا اللي واحد النهار في النهارات اللي وقف عليه رئيس المعقل transfert، دار فيها النمرود، وين بدا تيجمع حوايج النمرود، بدا تيجمع حوايجو هكا وكيقاد صافي. مهم تسالم مع الدراري اللي قسم الله تعطاو داكشي، مهم خرجوه. فين غادي؟ transfert. النمرود غادي transfert. فين غادي؟ غادي la centrale. واحد dédicace الناس ديال قنيطره، والتهاني الناس ديال قنيطره. اللي رئيس المعقل اللي هضر معاه وقال له شوف انا بغيت نحيدك، انا اللي بغيت نحيدك من لهنا. علاش؟ حيت الهضرة اللي هضر واويه فيها في البيرو بالله راه عارفو بالله هو اللي غادي يقوم بديك العملية. هو يقول له شي ديك الهضرة اللي هضرنا بيني وبينك، انا راه عارفك انت هو مول مولاها، وانت هو اللي باغي تضرب بنادم. هادشي باش ما تقولش انا راه كتجيتي عندي وكتقول لي هذاك راه غادي يموت، راه انا عارفك انت اللي كنتي غادي تضربو، ما كان غيضربو حتى شي واحد انت. وانا راه تعاملت معاك في عين ديال الرجال وما بغيتش نغرقك، وانت غارق ومدمر راسك وباغي تغرق وباغي كتدبر عليها هكا. قال له كندبر على راسي، قال له كندبر. شوف حتى هو النمرود جا قال له كندبر على راسي وتندبر على راسي بتا رجليت وتضربني النفس على الرجال. قال له وهذاك راه راجل، هذاك راه ماشي شي واحد، راه ولد الناس وبخير وهذا، وراه كلشي كيبيع وكلشي كيدبر على راسو، وهو انت داير عليها هكاك، ما خصكش دير عليها هكاك. قال له سير انا غنتصاحب معاه. رئيس المعقل قال له شي هذاك الانسان اللي كتهضر ليا عليه انا غادي نتصاحب معاه، سير الله يهنيك. هنا اللي هزوه transfert. هنا النمرود مشى بالرجوله ديالو ومشى بالتقدير ديالو ومشى بالمغامرات ديالو ودار معاهم مغامرات ديال الرجولة. النمرود اللي مشى للسونترال مريح مع راسو كيف بحالو بحال اي نزلاء، ما دخلش في شي dossier اللي عليه. ال dossier اللي داخل عليه اللي مبينو قاصح شوية هو داك اللي كيردوا له البال. و surtout فين مشى لعند السونترال اللي هضروا معاه الناس ديال السونترال. ماشي شي حاجة جايبه معاه اللي يهضروا معاه على المشاكل اللي عنده اللي زايد. وهذا مهم على محل اللي عطاه واحد الانذار واللي عاش بحاله بحال اي نزيل في هذه المؤسسة سونترال. النمرود ولد طنجه، واحد تحياتي لكم، واحد تبارك الله عليكم. والنمرود اللي عشتكم معاه في هذه القصة ديال الرجولة ديالو وكلمه النمرود راك شتيوها كي جات. شكرا للمتتبعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا لكم، تبارك الله عليكم الوالدين هذه.